اللي سجل ابراهيم باي، نهديه لمن فارقونا اليوم، الى ضحايا الحافلة، الى الحافلة التي كانت تقل مشجعين من الناصرية، وحق كل من تعنى لوقفته ويانا، وحق كل شاب ضحى بعمره من جانه. اعتنيتوا المنتخبكم خاطر تشجعوه، ما ندري المنية، ما ندري المنية متانية هنانه. وحق قاع العراق انتم بشر غالي، ولد الناصرية، ولد الناصرية انطبعوا ببالي. اعتنيتوا المنتخبكم خاطر تشجعوه، ما ندري المنية متانية هنانه. وحق قاع العراق انتم بشر غالي، ولد الناصرية انطبعوا ببالي. تظل الناصرية، تظل الناصرية ام بيرغ العالي، من ينزل علم يصعد علم تفاق، يترجى العلم يتقدم التالي، ايه يترجى العلم يتقدم التالي. هذا الهدف اللي سجله ابراهيم بايش اهداء لروحكم.